التشومي ومنسقة تنسيقية السلام الوطنية كذلك صاحبة قناة عمل بلا حدود. الأهداف ديال التنسيقية فهي أول حاجة هي أنها تدافع على إطار قانون 97/18، وهذا الإطار القانون فيه بزاف الأمور خاصها تحقق ذوي الاحتياجات الخاصة، وإذا تحققت فغادي تبدل بزاف الحوايج لا بالنسبة للمرأة فليس إعاقة والشباب فليس إعاقة. كذلك مثل صاحبة قناة عمل بلا حدود، فقناة هي كلها أعمال حاولت أنني ندافع بطريقة أخرى أو نعيش الإنسان العادي أو الأسرة المغربية حياة ديال الأشخاص فليس إعاقة. كذلك كنت باغا نعطي أمل الأمهات اللي عندهم وليداتهم فليس إعاقة أن ماشي شي حاجة صعيبة، ولد أو بنت فليس إعاقة فهي ماشي نهاية العالم، وإنما ممكن يكون عندك كنز وانت ما عارفاش فما تيأسيش. فهو اعتراف ممكن أنهم يعترفوا ما نقدرش نقول في المغرب وإنما العالم كامل أنه انهار ممارسة في حسابنا العالم بأسره بالمرأة. فأنا من هنا كنقدم تحية كبيرة لجميع الأمهات، جميع الأخوان والأخوات لأنهم فعلا قدموا كثير ونضروا المرأة في بلادنا ماشي قليل نهائيا. فهي أم، فهي أخت، فهي زوجة، فهي عاملة على برا، فهي منتجة. فشكرا لهم، شكرا للأمهات. ومن هنا بغيت نقدم تحية كبيرة للأمهات اللي عندهم وليدات فليس إعاقة. كذلك عفيد الأم ديالي عيد أو نهار ما كيعطيش حق للمرأة نهائي. المرأة فهي هي بحد ذاتها كأنها قوة، فعلاش غادا تنتظر أو غادا تسنى شي واحد يدعمها أو فهي الدائم، فما يمكنش يكون شي واحد غيدعمها، فهي راسها دائما راسها. بالنسبة أنا ملي خديت القوة ديالي بعد الله أو شنو عادي أخي كنا كنطلبو من الله، كنا كنتساندو إلى الله وكنبداو كنقولو بسم الله. بالنسبة لي أنا كان عندي واحد كناخدو قدوة ليا هو عامل الأدب العربي طه حسين. فأنا معرفتش كيفاش نقول كيفاش واحد متيشوفش ومخلي كتابات روايات مكتبة كبيرة، مش جابو القوة ديالو كيفاش ولا هاكا. هنا نقولكم أن الإعاقة فهي اختلاف، والإعاقة هي بحد ذاتها قوة. أنا بالنسبة لي مادام خديت طه حسين كقدوة لي واحد متيشوفش، فممكن أنني حتى عادي تنشوف تنهضر غير متنتمشاش، فرق سياسي. فعلاش منكونش حتى أنا قوية، علاش أنا مفنيش بصمة، حتى أنا علاش مع الموت ميبغوش يكذبو بحال دابا كنقول طه حسين. فهنا من خديت القوة ديالي. فمنقدرش نلخصها لكم في اللقاء نهائيا لأن كاين بزاف الحوايج صدر في الخاطر أو صدرني أنا، خصوصا كاين بزاف الأمور تتحطمني. كنخلي راسي أنني نكون قوية، من بينها البيولوجيات. كيفاش نخرج خاص ضروري أن شي واحد يعاونني، وأنا هداك شي واحد يعاونني باش نطلع في تطوار أو نطلع في شي حاجة بحد ذاتها ستساعد تحس براسي أنا من ذوي الاحتياجات الخاصة. من جا جالسة في كرسي ما جاوش نمشي لبلاصة تنلقى فيها هومولوجيات، تنلقى فيها مسائل أنا تنرتاح فيها، فمكنشوفوش عندي نقطة أو شي حاجة صغيرة ضرة عندي من الناس اللي عندهم إعاقة. من
من هنا كنرجع نفرج أن هذا الفيلم في المغرب شي حاجة سميتها الناس فوجئت إعاقة، فكل أسرة مغربية عندها شي واحد من عائلتها عن فيه إعاقة. فعلاش منغيروش راسنا؟ لأن مثلا المجتمع تتحطم هذا الشخص اللي فوجئت إعاقة. حنا بطبعنا إنسانيين، شي حاجة زوينة. من بعض المرات الإنسانية تضل اللي مقابل معاه، فمن كتشوفني وكتقول مسكينة عفونها في خاطرك منسمعهاش أنا. فمن كنمشي وكتلقى دري صغير تيدور معاك بحال شي مخلوق طايح من الفضاء. هنا بغيت أن النظرة تبدل ديال المجتمع. مكرهتش أن يكونوا في المنهج الدراسي شي حاجة تعني هاد الناس اللي ذوي الاحتياجات الخاصة. أخيرا نقول لكم شكرا بزاف على هاد اللقاء، كان زوين. و ميساج الآخر عنا جميع النساء، تحية كبيرة ليكم، خصوصا البنت اللي فوجئت إعاقة. اختي كوني قوية ومتنتظر حتى واحد يقويك. شكرا بزاف. راه نص الجواب اللي نفس الجواب اللي سولتيني طرحتيه في السؤال. فالعزيمة والقوة وأمل في الله، وكوني متأكدة أن ربي غيكون معاك في الفشل أو أن خطاكي ماشي شي حاجة خايبة نهائيا. لأن إذا حطيتي في بالك شي حاجة وطحتي فيها ورجعتي، لأن شوفي النجاح في طريق سهلة منشوفوش عنده طعم. حتى إذا عاودتي شي واحد وقلتي لي أنا كان عندي هاد الفكرة وما تعذبتش فيها ودغيا حققتها، هو ما عنديش شي حاجة. وصل إلى قلتيلي مثلا وقع لي وهذا الفاض وهذا قبال وهاكا تكون عندنا حتى القصة، تكون عندها شي حاجة حلوة وماشي شي حاجة عادية. أنا علاش كنصر على شي حاجة بغا نديرها وكنبقى حتى كنحققها؟ لأن بزاف من ذوي الاحتياجات الخاصة تيشوفو فيا أن أنا هي هما، وأنا عشت في القناة باش نعطيهم واحد الدعم، باش نقولهم نوضو بصح مكناش خدمة، بصح نتا راكي معاقب. من شنو غنلقى؟ إلا حققتي حلمك وماشي مع الأحلام ماشي تكون صعيبة، لأن خدا في حاجة كتجيك صعيبة، مي إلا بديتيها كتحسها عادية. وإلا بقيتي بلاصتك وفهمتي وتتحلمي بدون ما أنك تخطي خطوة باش تحققيها، عمرك غادي ديري شي حاجة. ميساج نقدر نوجهو للنساء لأنهم ما عندهمش إعاقة، ما عندهمش مرض، ما عندهمش حتى شي حاجة. وبعد في الفراش اختيار الموضوع فين اللي اختار منك، فين اللي وضعيتو أصعب منك، وتيجاهد وتيكابر باش يدير شي حاجة في حياتو. فحتى نتي موضوع فتقدروا تعرفوا ليك قدوة. أنا إعاقة صغيرة ومع ذلك ما كنعرفش ليا لا، وما تنعرفش ليا أن هادي صعيبة عليا. كنبغي نوصل ليها مهما كانت الصعوبات اللي فيها. وهنا نقدر نقول أن ممكنش في هاد الحالة ممكن أننا نكون بحال النساء. شنو ممكن
أنا نقول النساء في أي مجتمع ناجح، في أي مجتمع مفيش شي حاجة خايبة شنو كيكون الأساس ديالو؟ المرأة. لأن أي مجتمع نرجع نقولها ناجح فتكون المرأة هي الأساس ديالو. فالمرأة هي أم الطبيب، أم المهندس، أم الوزير، أم الوزيرة، أم الفلاح، أم العامل النظافة، راه أم كتبقى أم. يعني ما أي واحد غتشوفو فشي منصب غتقول الحم من ربيه. فهنا فين نقولكم أن النساء ما خاصهاش نهار راه أساس أي حاجة زوينة تشوفها. راه غير الورد تدخل شي ورد في دار وتلقى الورد حدا الباب، فالأم تكون أو المرأة تكون صابرة عليه الماء. دونك الماء هي أساس أي مجتمع ناجح. حاجة المنبر قبل ما نكمل النقطة ديالي أنا من هنا نحيي كل امرأة العاملات في النظافة، فتنقوم معلالات وتشطب الشارع. من هنا هادو اللي خاصهم احتفال. فمن هنا تحية إجلال وإكبار لكل النساء. بالنسبة للنساء اللي في الوضعية ديالي، اختي ما تخلقتيش نهائيا باش تكوني في الدار مرضى ومضربة. ما تخلقتيش لهادشي. الله خلقك معاقة، ميعطاكش حوايج انتي عارفاهم في راسك، فخلي باش تخلقيهم. أنا معاك المجتمع تيطيح، أنا معاك المواجهات، أنا معاك في الصعوبات، حتى أنا مرا، حتى أنا عارفة هادشي لي فيه. ميتسناش غنبقاو مرضعين للدار. لا، انتي قادرة تعطي شي حاجة كما بغات تكون مرا ولو بسالبة فعطيها. متخليش حياتك تدوز لأنك معاق. لا، عطي. ومثل حالتي تكون أصعب من حالتي، لأن إعاقة ما خلاتنيش نقعد وما نقدرش.